بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أصدقائي المتابعين، أتمنى من الله أن تكونوا جميعا بخير وصحة وسلامة. طبعا يا إخوان، المشكلة عندنا اليوم أنه السيارة ما تشتغل. طبعا أول شغلة فحصناها على جهاز الحاسوب، على جهاز الفحص يا حبايبي، وما لقينا فيها أي مشكلة. بعد ذلك يا حبايبي، طبعا إذا ما كان عندي محركات الديزل، إذا ما عندي أي أكواد، بيكون اغلب الاشكاليه عندنا بالديزل. فحصنا الديزل واصل لمنطقه البخاخات، لكن اكتشفنا يا اخواني انه في مشكله بالبخاخات. بس حبيت اشارك معكم هاي المعلومه يا حبايبي، نشوف كيف ان شاء الله نفحص البخاخات ونتاكد منهن اذا سليمات او لا. خلوكم معنا. طيب حبايبي اخواني، احنا السياره فحصناها على جهاز الفحص، ما فيها اي كود عطل. فكينا البخاخات وراح نفحصها. هذول بخاخات السيارة يا حبايبي، راح نفحصها لأنه تأكدنا أنه الديزل واصل لفوق. لما يكون الديزل واصل لمنطقة البخاخات نعرف أنه الطرمبة تكون شغالة، وضغطها طبعا ضغط والله منخفض كان على الجهاز. فهذا اللي شجعنا أنه نفك البخاخات. احتمال يكون في عندنا كود تسريب. طبعا كود التسريب ما بين على الجهاز، لأنه بعض المركبات يا إخواني زي المتسوبيشي النوع القديم والهايلوكسات يا حبايبي، طبعا كمان السيارة هاي نفس الإشكالية. بنلاحظ هاي تويوتا هايلوكس نفس المشكلة يا إخواني. كمان عندنا مشكلة بالبخاخات. هسه راح أفرجيكم شو مشكلتها إن شاء الله، وكيف نشخص السيارة بشكل جيد، كيف نفحص البخاخات. طبعا يا إخواني، الشغلة الوحيدة اللي بتعطيك كود 93 اللي هو يا اما بخاخات يا اما بلف للطرمبة، كود 93 يا حبايبي، او يكون عندنا مشكلة بالمسطرة، يا اما حساس الريل ورا، او زي ما انتم شايفين قدام اللي هو رداد الديزل. طبعا انا فحصت هذول بالسيارة قبل لا افكها، ما فيهن اي مشكلة، ما عندنا اي كود. لكن احيانا لما تجيك سيارة متعطلة يكون صاحب السيارة فصل فيش البطارية. زي ما قلنا هاي الموديلات القديمة يا اخواني، المتسوبيشي من 2015 وتحت، والهايلوكس من 15 وتحت، واغلب السيارات الثانية يا اخواني بتمسح الكود اذا فصلت اصبع البطارية. فاحنا هيك بالوضع هذا ما راح نعرف شو مشكلة السيارة. يعني انت لما تتعطل السيارة وما تشيل اصبع البطارية، راح يظل في عنا امكانية وفرصة انه نعرف شو مشكلة السيارة. الآن بالوضع الطبيعي يا إخواني ما لقينا أي كود، واكتشفنا أنه في ديزل واصل لفوق لعند البخاخات. إذا حصرنا المشكلة يا إخواني ممكن تكون يا أما بخاخات يا إما مسطرة الديزل أو بالفرين. طبعا الآن لما نفحص البخاخات راح أفرجيكم شو المشكلة. السيارة التويوتا والمتسوبيشي هاي اثنين نفس المشكلة. هسه إن شاء الله نتجه لفحص البخاخات، ركب البخاخ على المكبس ونشوف شو صار. طيب يا حبايبي، احنا الان هاي العطل بين معنا. لاحظوا لي ساعة الضغط ما في ضغط. ننتبه هون، شوف كمية الراجع، هذا البخاخ متعطل. والعطل اللي فيه يا اخواني البلف اللي جوا متعطل. هذول هنا البلفات، هذا طقم راح نركبه ان شاء الله على البخاخ. هذه القطعة اللي متعطلة يا حبايبي بهذا البخاخ. طيب نشوف باقي البخاخات افرجيكم شو العطل تبعها. نطلع كيف، شوف كل الديزل بيروح ما بيعمل برشر، ما في عندي هنا اي ضغط بالمره. نشوف باقي البخاخات. طيب نشوف البخاخ الثاني، نلاحظ هنا على الساعه في ضغط وما في هنا عندي كميه راجع كبيره. لكن مشكلته نلاحظ على النزل لما نشغل الان في صوت، نلاحظ على النزل ما في اي اشي يطلع. شوف هذا في انسداد عندنا يا اخواني، يكون بالنزل هون. ان شاء الله مع الصيانة يزبط، واذا احتاجنا ممكن نبدل له النزل. راح نفرط البخاخ ونشوف شو الاشكالية الخاصة فيه. طبعا هذا العطل يا اخواني يسبب رجة. اذا كان العطل في بخاخ واحد يسبب رجة. بخاخات السيارة يا اخواني 1 و4 مربوطات مع بعض، 2 و3 مربوطات مع بعض كهرباء. الآن إذا كان عندي عطل بالرابع لحاله بيعمل رجة. إذا كان عندي عطل بالرابع والأول، وإذا كان الثاني والثالث سليمات،
تشتغل السيارة لكن تطول حتى تشتغل. إذا كان عندي الأول والثاني سليمات والثالث والرابع متعطلات برضو السيارة تشتغل. يعني لازم عشان تشتغل السيارة على الأقل بخاخ واحد فردي وبخاخ واحد زوجي، يعني 1 و3 1 و2 1 و4. أما 2 من نفس خلينا نحكي من نفس الترتيب يتعطل ما بتشتغل السيارة. يعني على سبيل المثال خلينا نحكي 1 و4 لأنهم مربوطات مع بعض، لو تعطل بيظل 2 و3 بيشغلني السيارة. أما إذا تعطل مثلا 1 و3 ما راح تشتغل السيارة. يعني لازم رقم زوجي ورقم فردي على أغلب الحالات يعني بتشتغل. إذا اشتغلت السيارة بيكون فيها الرجة بسبب إنه ما في عندي ديزل من هون. طبعا يا إخواني هذا بيسبب لي كود مس فاير. هسه راح نفك البخاخ إن شاء الله ونشوف شو مشكلته. إخواني بعد الفك تبين إنه النزل متعطلة، هاي النزل ضاربة. طبعا قمنا باستبدالها، استبدلنا كمان الصفاية والسولينويد لأنه كان فيه عطل. شوف كيف لسه الوضع بعد الشغل. نشغل ما شاء الله. هيك الوضع إن شاء الله 100%. سنجمع على السيارة وإن شاء الله نشوف نتابع خطوات التشغيل بإذن الله. وهيك يا حبايبي بفضل الله نكون خلصنا. كان عندنا زمان مشكلة إنه البخاخ الرابع لما نوقفه ما يعني كان معطل كامل. نشوف الآن لما نعمل له اكتف تيست لاحظ كيف يتغير صوت المحرك، معناته إنه البخاخ شغال. شوف مثلا بخاخ رقم 2 على سبيل المثال، ركز على الصوت لما نعمل اكتف تيست. هيك ان شاء الله الوضع 100%. الله يعطيكم العافية وان شاء الله تكونوا استفدتوا معلومة حتى لو كانت بسيطة.